شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. شكرا يا رب، يا منزل القرآن. السلام عليكم يا بابا. ماذا جئتما؟ جئت لزيارة حفيدي. من حفيدك؟ حفيدي محمد، اسمه محمد بن عبد المالك. من أين جئت يا بابا؟ جئت من كشمير. تعال يا محمد، تعال يا محمد. مكانك بعيد، كيف جئت؟ جئت بالقطار، أني تعبت جدا. ضعيف، أنت ضعيف يا بابا، أنت ضعيف. لا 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 لا، أنا لست ضعيف، أنا قوي. هل تريد الماء يا بابا؟ نعم نعم، أنا عطشان. يا نور حسن، بسرعة بسرعة ائت بالماء. يا بابا، السلام عليكم يا بابا. وعليكم السلام. اشرب الماء يا بابا. اشرب جرعة جرعة يا بابا. خذ هذا. دو حفيدي. تعال يا محمد، تعال يا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام يا حفيدي، كيف حالك؟ بخير الحمد لله، وكيف أنت؟ أنا بخير. هل تعلمت اللغة العربية؟ نعم، أتعلم اللغة العربية. أبوك ذهب إلى بلوچستان. كيف؟ بالقطار. ماذا يعمل أبوه؟ أبوه تاجر. أبوك ذهب. متى تجيء إلى البيت؟ سآتي بعد الاختبار. متى يكون الاختبار؟ يكون الاختبار بعد الأسبوعين. هذا أفضل، اجتهد واستعد للاختبار. نعم إن شاء الله. نعم، لتحصل درجات عالية. هل تريد الطعام؟ لا لا، شكرا لك يا حفيدي. كيف أهل بيتي؟ كلهم بخير. خذ هذا. لا لا يا بابا، عندي يوجد. هذه. خذ هذا، خذ هذا. 2000 يوجد. لكن خذ هذا، هذا مصروف جيبك. شكرا يا بابا. أريد الانصراف. اصبر يا بابا، ستذهب غدا إن شاء الله. اصبر يا بابا، ستذهب غدا إن شاء الله. لا لا، أبوك أيضا إلى بلوچستان.